السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور طيبه؟ مرحبا بكم في القناة من جديد وفي فيديو جديد ديال الهميزات ديال ال soldes. ال soldes راه هذا هو السيمانة ديالته الاخرى في فرنسا. ما عرفتش الدول الاوروبية الاخرى شنو امتى تيكون وامتى. فالمهم الناس اللي كتكون في فرنسا هذه راه هي السيمانة الاخرى، وكنظن نهار الاربعاء هو اخر نهار. فالناس اللي مازال، انا صراحة كيعجبني ندير ال soldes حتى لهاد السيمانة الاخرى، هنا فين تيكثروا الهميزات وفين تيكثروا بزاف الحوايج، يعني الهميزات ديال بصح والهوتات ديال بصح هنا فين تيكثروا. فالمهم البارح مشيت للجيمو، جيمو معروفة يعني فيها الحوايج زوينين صراحة للوليدات ولا للكبار، فيها الصبيبطات يعني لا ديال الرجال ولا ديال الوليدات، كلهم صراحة الله تيكونوا زويونين وتيكونوا يعني صحاحين، ماشي يعني شي حاجة اللي ديال قدي وعدي كيف ما تنقولوا. كاين صراحة الله هذوك اللي تيكونوا عاديين وكاين هذوك ديال الجلد، كل واحد تياخذ علاش ما قد. فالمهم الهميزه علاش درت لكم هذا الفيديو هذا؟ باش نقول لكم واحد المعلومة مهمة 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 بزاف. كيف ما قلت لكم انا كيعجبني انني ندير ال soldes حتى لاخر لحظة، لا في كيابي ولا في جيمو ولا في La Halle، كاع المكازات، اولا مثلا في ديك بورسون يمكن شنو سميتها ديال الصبابط، كاع المكازات في هاد السيمانة الاخرى كيطيحوا في الصبابط. بالنسبة للجيمو راه دايرين الا خديتو جوج ديال les articles soldés الثالثة كتاخذوها فابور. المهم انا خديت صراحة الله خديت واحد الصبابط لبنتي، خديت واحد السروال ليا، وخديت واحد الصبابط واحد اخر. شنو نقول لكم، ثلاثة بهم وشي حاجة اللي زوينة بزاف، هما اصلا كانوا ناقصين 50% وزاد يعني l'article الثالثة كتكون فابور. انا اللي غادا ننصحكم به هو انكم من تمشيو حاولوا انكم مثلا تاخذوا واحد ثلاثة البياسات يكونوا مثلا في نفس الثمن، مثلا 30 اورو او 35 اورو، يكونوا ناقصين بنفس مثلا السروال مثلا داير 30 اورو، غادي تاخذوا مثلا السروال داير 30 اورو، الصباط مثلا داير 30 اورو، وشي حاجة اخرى حتى هي دايرة 30 اورو، باش نتوما كتكونوا رابحين، يعني كتبقى لكم واحد البياسه. اما مثلا الا خديتو جوج ديال les articles ما عرفتش، حيتاش الارخص وحده هي اللي كتبقى لكم فابور. تصوروا معايا انكم تاخذوا مثلا سروال ب 30 اورو كيبقى ناقص 50% ولا 30%، تيبقى بواحد 15 اورو، والصباط هو كذلك يبقى بواحد 15 ولا 17 اورو، وتمشيو للحاجة الثالثة تاخذوا شي بسطام ولا شي حاجة هكا ب 3 اورو ولا ب 5 اورو، يعني نتوما اللي ضايعين. حاولوا انكم تاخذوا كيف ما قلت لكم ديك ثلاثة ديال البياسات يكونوا نفس الثمن، ومن بعد الا بغيتو تاخذوا شي حاجة عاود رخيصة تكون قل في الثمن، مثلا sac راه كاين بزاف ديال الصيكان، كاين بزاطم، كاين بزاف ديال الحوايج مثلا لا بغيتو تاخذوهم، فكتحاولوا عاوتاني تاخذوا ثلاثة الحوايج رخاص، ومن تمشيو la caisse ردوا معاها البال مزيان. نقول بغيت ندوز هاد ثلاثة ديال les articles الغاليين بوحدهم، وبغيت ندوز هاد ثلاثة اللي رخاص بوحدهم، تقول لك لا وراه غيديروا automatiquement، قول non madame s'il vous plaît ندوزهم هكا، يا اما قول لشي صاحبتي ولا هذا، كيبداو هما يفهموا عليكم. حيت انا مشيت داك النهار كنت خديت واحد الحويجات اخرين، ومشيت عندها قلت لها بغيت ندوز هاد les articles هادو في ticket بوحدهم وهادو في ticket بوحدهم، قالت لي علاش؟ قلت لها باش يدوز ليا الثالث اللي بنفس الثمن، وهي تقول لي لا راه كيدوزو automatiquement. بقيت نشوف فيها قلت لها لا مدام بغيتك عافاك دوزي لي كل وحدين في ticket، ودارت لي داكشي اللي بغيت، يعني انا حره ندير كل وحده في ticket، نقدر نكون واخداهم لشي حد، مسخر لشي حد، صاحبتي، اختي، ما عرفتش شي حد اللي مثلا بغيت نعطيه ال ticket ديالو غير مسخرة له غادا نعطيه ال ticket ديالو، علاش غادا نخلص انا الحوايج ديالي اللي واخده انا مع les articles ديال الناس اخرين؟ ومن حقك يعني ديالك ولا ماشي ديالك، يعني من حقك هاد الثلاثة بغيتي دوزيهم بوحدهم وهاد الثلاثة دوزيهم بوحدي، يعني ما عرفت. هي بقات هذيك تتفهم عليا، تعلقاتني انا نسقى اكثر منها. ونسيت ما قلت لكمش واحد الحاجة بالنسبة للناس اللي ما حداهمش يعني هاد المكازه ديال جيمو، اولا مثلا من مشاو للمكازه ما لقاوش القياس ديالهم لا في اللبس ولا في الصباط او لا اي شي حاجة فحال هكا، راه اي حاجة ممكن تلقاوها في ال site ديالهم وبنفس الطريقة. غادي يعني مثلا كتمشيو كتكومونديو في ال site، ومن بعد كتخلصوا وكيبقى لكم الثالث هو فابور. كيبقى عندكم ديك الساعة الحل، يا اما انكم ديروا livraison للدار او انكم ديروا livraison للمغازه، والمغازه تيكون فيها livraison فابور. فهذا ما كان. بالنسبة لل retour حتى هو نفس الشيء، يعني بحال راكم شريتو من ال magasin، بحال راكم شريتو من ال site، عندكم الحق انكم ترجعوا les articles اللي جاوكم صغار او اللي ما عجبوكمش او اللي ما كنتوش، يعني ما لقيتوهمش كيف ما تصورتوهم مثلا في اولا كيف ما شفتوهم في التصاور في ال site ديالهم. يعني عندكم الحق وترجعوا لكم الفلوس ديالكم، هما ديك الساعة تيحسبوا لكم وترجعوا لكم الفلوس ديالكم. فالمهم قلت هاد الهميزه هادي راها زوينة بزاف. انا كيف ما قلت لكم وتنعاودها شخصيا، يعني كنمشي وكنقلب هكا، يعني كتلقاو واحد الحاجة اللي شوف والله العظيم كتكون مكتبه لكم شي حاجة. واحد النهار كنت باقا عاقلة، انا كنت مشيت ل H&M، مشيت ل H&M ولقيت واحد la veste حمقاتني حمقاتني. واش نقول لكم، كانوا دايرين لها يمكن واش شي 70 اورو ولا مع 60 اورو، كانت nouvelle collection. وصراحة الله يعني ما قديتش انني، ماشي ما عنديش، ولكن ما قديتش انني نحط في veste 70 اورو او 60 اورو، يعني داك الثمن جاني بزاف على ديك ال veste مع انها عجباتني. فالمهم صافي مشات، صافي ما حطيتها صراحه، قيستها عجباتني، جات قدي، ما صافي هي هذيك، صافي هزيتها وحطيتها رجعتها لبلاصتها. وبقيت تنخمم، قلت لي لا رجعت للدار واقتنعت بها وهذا رانا غادي نرجع وغناخذها وغنصبر في الثمن ديالها، ولو بداك الثمن غالي غناخذها. فالمهم دازت الايام وجا ال solde، والله العظيم من مشيت لقيت نفس l'article taille M مصولدينها، واش نقول لكم تقريبا بشي 11 اورو. والله العظيم راها مازال عندي الان ديك la veste ب 11 اورو باش خديتها. تصوروا من ديك 60 ومع 70 اورو. اش نقول لكم دابا، هادشي راه كنهضر عليه واحد 4 سنين ولا 5 سنين دابا. الا مكتبه لكم شي حاجة راه مكتبه لكم، تمشي في الاول ديال ال solde اولا في الاخر ديالو كتقلب كتلقاي شي حاجة اللي تجي قدك اولا تجي عليك اولا اللي ممكن انها تعجبك. ماشي كلشي كيتباع وماشي كلشي تيبقى، وكل واحد كيدي رزقه. يعني انا شخصيا يعني عارفه كنمشي حتى الاخر تنقلب تلقى حويجات زويونين على قدي اولا على قد الناس اللي معايا في الدار، الناس اللي معايا في الدار، الجيران، لا بنتي ولا راجلي، كنلقى يعني قدهم. فالمهم هذه المعلومة اللي بغيت نقول لكم بهذا الفيديو ديالنا تيوصل الاخير ديالو. شكرا لحسن المتابعة الاخير، ونتمنى ان الفيديو يكون خفيف وتكون الهضرة ديالتي خفيفة ظريفة عليكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.